ازيكم احلى متابعين واحلى مشاهدين في الدنيا، يا رب تكونوا بخير. معاكم جيجي من طعمة وشهية. حياتنا مليانة باصناف طعام مختلفة، لكن تعالوا نرجع لورا شوية. لا، نرجع كتير بالزمن لايام الفراعنة علشان نتعرف على اصناف الطعام الفرعوني. وهستعرض معاكم الأصناف دي، وأولها اللحوم، لحوم التيران والأوز والدجاج والأسماك والماعز. فواكه زي التين والجميز والنبق والرمان والبطيخ والبرقوق. خضروات منها البصل والثوم والفجل والخس والخيار والكرات. حبوب زي القمح والشعير والسمسم والفول والعدس والترمس والحمص والبسلة واللوبيا والحلبة. لكن اللي متعرفوش والمعلومة اللي انتوا هتندهشوا منها ان العدس كان بيقدم قربانا للآلهة، وبناة الأهرام كانوا بيتناولوا الثوم يوميا علشان يمدهم بالنشاط والحيوية. وحياة المصريين القدماء ما كانتش كلها أكل، وكانوا دايما بيحرصوا على عدم الإفراط في الطعام عشان يحافظوا على الصحة، زي ما ظهر عندنا في النقوش والمنحوتات. الاهتمام بالرشاقة للجنسين، رشاقة القوائم، وثقافة الاعتدال. وثقافة الاعتدال في تناول الطعام ظهرت في وصية شخص الآخر يعرف باسم خيتي بانداوف لابنه بيبي. قال له ايه؟ كن قنوعا بطعامك لو كان يكفيك 3 أرغفة، وقد حان من الجعة، فإن لم يكفي بطنك فحاربها. والجعة هنا هي البيرة عشان يمدهم بالطاقة والفيتامينات. وكان بيتم خلط القمح والماء في وعاء لإنتاج البيرة، وأول منشأة لصناعة البيرة بترجع لأسرة الملك نرمر. والحكاية كانت أيام الفراعنة كانت ماشية بنظام، مش اللي عايز حاجة بياكلها، لا ده كان فيه طبقات للشعب، كل طبقة بتاكل نوع معين من الطعام. هديكوا أمثلة أو هوضح لكم أكتر. طبقة البسطاء من الشعب اللي هم الفلاحين، الطبقة الكادحة أكثر فقرا بتعتمد في أكلها أو في وجبتها على الخبز والجعة وبعض الخضروات. أما بالنسبة للحوم فكانوا بيفضلوا الحقل ورعاية الحيوانات اللي بتساعدهم في أعمالهم المنزلية على أنهم يتناولوها. بعد كده الطبقة المتوسطة تتنوع الأطعمة من لحوم وأسماك، والدليل على ذلك في مقابر بناة الأهرام في الجيزة. عثروا على بقايا طعام ومشروبات وهياكل أسماك كانت بتوزع عليهم أثناء عملهم. طبقة النبلاء بتتنوع الطعام، بياكلوا اللي عايزينه من لحوم وأسماك وخضروات وطيور وفاكهة وخبز وفطائر. زي ما هم اهتموا بالطعام في الحياة الدنيا، حريصين جدا ان هم يهتموا بالغذاء في العالم الآخر. كان جزء مهم جدا في المتعلقات الجنائزية، توضع بجانب الميت لأنه بدونها لا يستعيد حياته بعد الموت في العالم الآخر. وكانت مقبرة توت عنخ آمون من أكثر المقابر اللي وجدوا فيها مواد غذائية محنطة زي الأوز والبط. نجح المصري القديم في تصنيع أول لانش بوكس عرفوا التاريخ من خلال استخدام بعض أنواع الحجارة، وذلك للحفاظ على سلامة الغذاء وحفظه من التلف نتيجة التعرض للهواء والرطوبة. طعمة اشتهرت في عصر الفراعنة وما زالت موجودة. زي ايه؟ الفسيخ في شم النسيم من الأكلات المصرية القديمة اللي ما زالت موجودة حتى الآن. السمك المخلل البوري ما زال المصري بيتناوله عند الاحتفال بشم النسيم. بصارة، المصري القديم أبدع في تحضير طبق البصارة اللي بيتكون من البقوليات، ويعتبر من الوجبات المعروفة حتى وقتنا هذا. كما ابتكروا أنواع مختلفة من الخبز زي العيش الشمسي اللي مازال منتشر حتى الآن في محافظات الصعيد. العيش أنواعه سميد يعني دايرة، وبتاو، ويوكل يعني بلدي، وخمريت يعني متخمر، وملتوت، وجرجوش، وكسرة. القديم عرف طريقة بيحول بيها القمح الخبز
بيتم من خلال طحن القمح للحصول على الدقيق وعجنه بالماء، وبيضيفوا ليه التوابل والملح واللبن والبيض. وعرفوا كمان الحرنكش والدوم. وكمان المصري عرف الملوخية واللفت والكرنب والبصل. وكانوا بيستخرجوا الزيت من السمسم والفجل وأيضا الخروع. وقاموا بتجفيف العنب وتحويله لزبيب. وكان بيتناول اللحوم والأسماك محمرة أو مسلوقة، مضاف إليها الملح والكمون أو الفلفل أو الكزبرة والسمسم والشمر والشبت لتعطي لهم طعم مميز. نيجي بقى للأكل اللي بعد كده اللي موجودة برضو لحد دلوقتي، البامية. البامية من الوجبات الغذائية الشهيرة عند الفراعنة، واللي لازال المصريين بيتناولوها حتى وقتنا هذا مع طبق الرز أو الخبز. العدس في الشتاء. العدس من الوجبات الفرعونية المعروفة حتى وقتنا هذا، ويحرصون على تناوله في أيام الشتاء للشعور بالدفء والشبع. وجففوا التين والبلح وحولوه لعجوة، وصنعوا من اللبن جبن وزبدة وزبادي.